Je suis très contente. احلى consultation درتها، ما تقدروش تيماجينيو شحال راني فرحانه. Alors اليوم راني عند She Wellness Clinic. لو كان نقول لكم واش يديروا لي فيه، لو كان نقول لكم باللي راح كامل راح تفوتوا، لازم كاع تفوتوا اي problème يكون عندك. She Wellness Clinic، لو كان نقول لكم واش عندهم، عندهم واحد la machine، je sais pas واش تسموها و je sais pas واش نسميها، mais دير كلش، vraiment كلش. شوفوا، بلا ما ديري عملية تجميل، بلا ما ديري عفسه هكا injectable، بلا والو، تحبي ديري filler ما ديريش filler، عندهم واحد la machine بال laser، je sais un laser ولا je sais pas عفسه، les lèvres تاعك فاش يولوا، حبيتي تشدي la peau تاعك تولي هكا بلا كاع ما ديري داك الخيوط وعملية التجميل. هنا اللي ما عندكمش، الناس اللي héréditaire ما عندكمش كاع les cheveux، اللحم هنايا هكذا، mais surtout les hommes، عندك la chute، شعرك فيه je sais pas انا بزاف ناقص، دير كل la machine، ما تقدروش تيماجينيو واش دير. اللي عندها les varices، اللي راهي je sais pas انايا عندها les cicatrices زعما accident ولا je sais pas broche، n'importe حاجه، ينحوهم. وشحال من وحده راهي تخرج فرحانه، وانا وحده منهم اللي حنخرج فرحانه. المهم اليوم اول séance ليا عندهم، parce que قلت لكم بلي حابة ننقص في le poids، donc انا رايحين juste عند ال médecin، درت consultation وعطات لي كامل واش لازم، شافت لي كاع le corps تاعي واش لازم واش ما لازمش، donc عطات لي واش لازم ندير. واليوم راح نبداو la première séance، donc je suis contente. وراح نشوفوا كيف كيف ان شاء الله le résultat وشنو لازم نسويفي، لازم نكون هكا كل ما تلحق la séance تاعي لازم نروح. Donc voilà les filles، donc خليكم la page تاع She Wellness Clinic، يديروا كلش، même l'esthétique. Bon, si vous voulez زعما عفايس هكا، اذا حبيتو BBL، اذا حبيتو عفايس، même اذا حبيتو زعما عفايس هكا esthétique، يعني vous préférez زعما تاع 76، انت عندك 1400، ça va، الجسم تاعك تسمى قادر غير بشوية او يحرق، يعاوننا. D'accord. فهمتيني؟ يعاون، ماشي هذاك اللي ما يدير والو وحابس ما يخدمش. D'accord. Ça va. OK. هنا le besoin c'est شحال يكونسومي الجسم تاعك من سعرات حراريه، من les kilocalories. بصح مع ال sport اللي قلتي لي léger ندير شوية مع نمط الحياة تاعك. D'accord. انت دوكا ال corps تاعك يكونسومي 2200 سعره حراريه، ما تسمعي بهم les calories غير شحال. Oui. زعما انت يكونسومي 2200، 2200 et quelques، وانت la valeur l'apport conseillé، يقول لك l'apport شحال لازم تاكلي entre 1700، entre 1797 حتى 2100. 2100. حنا l'objectif تاعنا باش نقصوا لاي واحد انه نقصوا له من l'apport تاعو، من شحال يكونسومي. Super. ندخلوا في هاد la fourchette. OK. نهبطوا، ما نهبطوش تحت. Hello les filles, j'espère que ça va. انا ça va الحمد لله. Alors ما بنتش بزاف، كنت بارطاجيت لكم juste une story بلي جيت عند She Wellness، درت la première séance تاعي تاع l'amincissement. راح تقولوا لي يان واش تزيدي تشياني؟ Bon هادي انا OK، donc انا نكبروا، ماذا بينا on garde toujours la taille تاعنا، on garde toujours le poids. Donc انا كنت زدت شوية على le poids اللي كنت فيه، وانا ما نحبش نزيد فيه franchement، donc ماذا بيا نعاود نولي له. وهذه هي، même نتوما لازم toujours تغارديو le poids تاعكم، ما تزيدو ما تنقصوا، gardez toujours على حسب الطول تاعكم تاني، c'est important. Voilà l'essentiel، اليوم راني صايمه et vu que ما لحقتش بكري، donc شريت هادوما في طريقي اللي راح نديرها في air fryer je pense، parce que راح نيفيتي tout ce qui قليان هادو كي toujours راهو جاي رمضان. Même نتوما راكم حابين تنقصوا.